هذاك شنو ال paquet هذاك؟ عرفت شنو عندك؟ وين خويا؟ عرفت هذه، عرفت. شنو هذا؟ جبت شوف. روحنا انا. وشنو هذا؟ وشنو هذه؟ مانيش ما انا باش كل حاجة. وراه شرطي حضرات. اروح. حضرات اسمح لي، هذا جاري، هذا جاري. نعم. وانا نضمن فيه 100%. اروح. هذه وشن خويا؟ اروح. اسمح لي، وشن هذه؟ شنو هذه؟ انا راني فنان على كل حال، بكل احتراماتي لكم، بالعقل خويا الله يستركم. انا هذا جاري. كيف هذا؟ هذا كيف الحال؟ هذا خطير، انا عارف وليد فاميليا وليد عائلة وجاري ومعاه حتى للممات. اتصل بالمعرفة السيارة خلاص لقيناها. خطير، قول لي لا خطير هذا. خطير هذا؟ خطير خويا 100%. انت خطير؟ خاطيني ولا سلفت طوموبيل، دقيقة اسمح لي برك حضارة، سلفت طوموبيل. سلفتها. سلفتها جبتها هذه نحبسها في الدار. لا لا ما عطيتها لحتى واحد. معناتها حبست في حمادي انا ونبرك. اروح لي منا، اروح لي منا، اروح لي منا، اروح لي منا. الطوموبيل هذه شكون؟ ما تقلقش، ما تقلقش كاع سامع. الطوموبيل هذه ما نديها حتى واحد. انا اللي نسوقها برك. انت اللي تسوقها؟ انا اللي نسوقها برك. وين راكم رايحين هذا؟ عيب عليك هادشي. والله غير خاطيني شي هذا المهم. نعم. اقسم بالله غير سلفتها السيارة، سامح لي. اسمح لي السيارة ديالك سلفتها؟ اسمح لي برك كلمة برك لايف. انا شهادة لله جاري ونروح معاه وين تحبوا. انت واش تعمل انت؟ انا فنان خويا. فنان شكون فنان؟ مراد خان خويا. انت هو مراد خان تاع الكاميرا المخفيه خويا. كيفاش تركب مع الانسان؟ بس في حمادي. هنا ماشي كاميرا مخفية الاخ مراد، هنا ماشي كاميرا مخفية. هنا راك في جريمة. لقينا مخدرات عنده فهم مع السيد. الاخ مسكين انا خاطيني شي هذا كاع، انا كنت خدام هذا وجيت من chantier، ولا هذا وجيت من chantier. انت كيفاش هذا جيت من chantier؟ علاش راك خايف؟ علاش راك خايف؟ جا معايا حبست في حمادي. مش خايف، لا لا. اسمع اسمع، كيف جيت من chantier هذا؟ خدام انا حطيت سمير، سمير اسمح لي حضارات من فضلك. سمير اخ مراد يا ودي خاطي والله غير خاطيني. صح وين راك تديها؟ فهمنا برك لما. خليه يهضر. ها؟ كان وليدو معايا برك. انا رايح l'assurance باش rembourser هاوليك. وليد من؟ استنى استنى استنى، وليد من؟ وليدو معايا. اعطيني الرقم تاع وليدك دوك يجي وليدو. حبيبي فطر معايا في الدار. اعطيني الرقم تاع وليدك، ادي ال numéro تاع وليدو. اعطيني ال numéro تاع وليدو. واش يدير وليدو؟ وليدو يخدم معاك. واش يدير وليدو؟ واش يدير؟ يخدم معاه فنان، يخدم معاه فنان. انت واش دير؟ انا maçon برك، انا جيراني. maçon داير معاك كيف هنا؟ ما تحشمش والله غير maçon انت. والله غير يا شيخ انا خاطيني محمد. على بالك شحال كاين هنا؟ على بالك شحال كاين هنا؟ على بالك ولا ما على بالكش؟ لا خاطيك شوي، لا خاطيك انت، اصبر شوي. انا ما درت ما خاف هكذا خاطيني شي هذا ولا وليدات. ماذا بك ما نعرفوا منين جات برك هذا. والله ما على بالي من جات هذا الشيء. دقيقة برك نهضر مع حضرتك. شكون اللي جا لك؟ شكون اللي جا لك؟ زيد شوية مازال. زكي انا برك. مازال شوية، مازال خلي مازال شوية. وشنو هذا؟ راكي vérifier لي هادو. خاطيني والله ما على بالي شكون اللي معايا. انا ما درت ما خاف. ما تقلقش يا سمير يا اخي، قلت لي ما تقدرش دير لي كاميرا مخفية. خاطيني والله ما على بالي. من فضلك من فضلك من فضلك، خلينا نخدموا خدمتنا من فضلك. راح تختار مع راسك. انا كان شي ما فيها ما نخاف من النار، انا شي هذا والله ما. معليش وقف هنا، وقف هنا، وقف. والله ما تاعي في حياتي. منين جات؟ في حياتي. معليش معليش. كيف هذه ماشي تاعك؟ انا نهضر معاك. ماشي تاعي. كي منين جات هذه؟ منين جات هذه؟ والله ما على بالي، والله ما على بالي. اروح منا الاخ مراد. والله ما على بالي. خليني نفهمك حضارات من فضلك. اهدر اهدر، منين جات؟ اهدر اهدر. شوف ما نكيف، jamais في حياتي ما استعملتش هذا الشيء. تبيع ما تعطيني والله ما نبيع. انا نخدم maçon. هو خدم لي الدار، هو بنى لي الدار. خدم maçon انت. حبيبي وجاري. وهذه من جات الطوموبيل هذه؟ شوف لي حل الشاسي. حلي لا ما اروح لها، اروح لها، اروح لها، اروح لها. ما درت ما تخافش. انا ما درت ما خاف من النار، والله ما على بالي شي هذا. حنايا نعرفوا ولاد الفاميليا. اسمع اسمع اسمع، حنا نعرفوا ولاد الفاميليا. ولا انت خاطيك ما دوك يفهمك حضرتك. هكذا فهمني برك. منين جات هذه؟ شوف خرجت من الدار، كنت حابسه طوموبيل ما مشيت بها يومين. نعم. خرجت حطيت الكاميو، هذا الكاميو تاع الشيخ حطيته وخرجت بها، راني راح ندير لها قلت لك l'assurance، انا نشريها كاع باش نرومبورسي السيد. كان رايح مع وليدي. كنت رايح مع وليدو. مسلف تحت الواحد، حبست في حمادي، جبت قهوة وخرجت. انا ما ركبتش معاك واحد. ما وليدو ركب معايا برك. شكون وليدك هذا؟ شكون وليدك انت؟ شكون وليدك؟ شكون وليدك الصغير هذايا؟ صاحبه هذا يخدم معاه. اعطيني الرقم ديالو، اعطيني الرقم ديالو، اعطيني الرقم. اروح، اعطيني الرقم ديالو. اروح، اروح منا، اروح، اروح منا، اروح. انت ريح هنا، ريح هنا، ريح هنا. استنى استنى، تقلقش. اروح. شكون هذا؟ تعرفوا؟ تعرفوا ولا ما jamais تعرفوش؟ شفتو. تعرفوا هذا؟ نهضر معاك. نهضر معاك. وقيلا نحى les moustaches. واش نحالك؟ نحى les moustaches وقيلا. نحالي moustache. هذا ما كان. لا خاطيني الشيخ. إيه خاطئ، mais خاطئك ما تضحكش. يا اخي. كي نهضر معاك. وعلاش تضحك؟ انا نتمسخروا لهنايا مخدرات وكتضحك، شدينا عندك أو. مخدرات. عيب عليك مازالت هذا الشيء. تضحك. شوف. دير يدك مور ظهرك انت، دير يدك مور ظهرك. مين جات؟ قسما عظما ما على باليش. كيفاش معنا؟ قلت لك قسما وليت عظما وانا وليت خاطيني. وليت انا شاف دوكا، انا وليت جيبي لي المتهم هذاك. وليت شاف دوكا. جيبه. كي كنا نهضروا معاك كنت قاعد بينا انت. ما قعدش بك شاف والله ما قعدت. حضرات قسما بالله غير جاري ونعرفه. شوف. وليدك راه متورط في هذه الماله، وليدك راه متورط. دوك يجي وليدك هذا. انت عارفين بلي خاطئك، انت ركبت معاه بركات. بصح حنا نحوسوا منين جات؟ منين جابها؟ تاع من هذه؟ تاع من هذه؟ تاع من؟ والله ما على باليش شكون اللي دارها. منين جيت انت؟ كيفاه جيت؟ شكون اللي وسها لك الداخل؟ ماشي والله تاعك ماني شكون؟ عارف الشيخ، والله ما على بالي بليه طاحت هذه، بليه طاحت. طاحت بليه، طاحت من السما هذه البلية. البلية لو كان ما سمناش في جيبك. انا خاطيني. la voiture vitrée، سامحني سامحني. انت شوف انت باين على وجهك بلي انت مروج مخدرات. انت شوف. انا مولا وليدات خاطيني، عندي الدراري مزوج. انت مروج مخدرات وانت باين باللي عندك شحال وانت تخدم على حسب السيارة ديالك هذه. هذه تعبت عليها باش جبتها. هذه تعبت عليها باش هاك التعب ديالك، هاوليك التعب ديالك، هاو التعب ديالك. اسمع لي، هذه السيارة تاعك، السيارة تاعك هذه. السيارة ديالي. ما عطيتها لحتى واحد. ما فتحت الواحد. انت تمشي بها. انا نمشي بها برك، des fois الشيخ برك يسوق على مكان، مرة مرة يسوق. حضارات. بابا انسان كبير. حضارات. بابا انسان كبير. عباك عندها هديه؟ واش راه يجيب؟ انا خرجتها من la maison. عباك شي تجيب فيها هديه؟ جابوا فيها شحال من خطره الكيف هذه. كاش suspect راك تعطيها له. لما انك تعيط. حضارات انا عيطت لوليدي دوك تشوف. دوك يجي وليدك هذا، دوك يجي وليدك هذا. اروح لنا. استنى. اروح لنا. شدي. تعرفوا هذا؟ جاري هذا سامي. هذا شكون؟ بابا. نعم، اعطيني وثائق من فضلك. سبحان الله العظيم يا حاج. هذا هو شريكك؟ اعطيني وثائق من فضلك. هذا هو شريكك؟ خاطر. يا مراد من فضلك، يا مراد. شكون؟ يا مراد خلاص، يا مراد احترم روحك. هيا. هذا هو شريكك انت. هذا هو خان انت زكريا. هذا جاري ماشي شريكي، جاري. يا سبحان الله، من قبل وانت تقول لي من الصباح وانت تقول لي هذا اللي ركب معاك. تحشمش انت. ماشي هذا اللي ركب معاك. تاع من هذه؟ تاع من هذه؟ هذه تاع صبنا هذه في الطوموبيل. تعرفوا انت هذا السيد مليح مليح. bien sûr جاري entrepreneur. نعم entrepreneur هذا قالنا maçon، تقول لي entrepreneur. هذا معك ركبت معاه. maçon ولا ماشي كيف كيف؟ كيف كيف. ركبت ولا ما ركبتش؟ ايه ركبت معاه bien sûr. انا نحضروا من فضلك شرطي. تفضل. نعم فهمني. جاري هذا. نعم ايه جارك ومن بعد؟ بصح واش كاين؟ انا ماني فاهم. est-ce que ركبت معاه اليوم غدوه البارح؟ هذا كنا رايحين دوكا بابا طاح en panne، هاد نوض الطوموبيل وني جاي. انت هذا تعرفه مليح؟ نعرفه مليح. تشهد فيه بلي هذا خاطيه؟ خاطيه، نشهد فيه خاطيه. وانت تشهد فيه بلي خاطيه؟ bien sûr نشهد فيه بلي خاطيه. تسمى هذه تاعي لا؟ كاع خاطيكم. تسمى هذه تاع من هذه؟ ديالنا هذه. ماشي ديالك، مانيش عارفك البلية اللي طاحت، ما على باليش. طاحت بليه؟ كيفاش البلية طاح؟ شوف الناس. انا خاطيني قلت لك شاف. انا خاطيني شاف. ها؟ انا خاطيني شي هذا. انت خاطيك وهذا خاطيه. اخو تمسخروا بيا. بليه طاحت jamais حاشا. نعم. حاجة بتمسخروا. دير يدك موراك من فضلك. كي تكلم هضر يدك من فوقك، ما تهضرش معايا، انا ماني صاحبك انا. هكذا. انا صاحبك، انا ماشي صاحبك. هكذا، كي تكون هذه ما كان لا صحاب لا والو. راك تسمع ليا؟ ايه ما لا فهمنا. نعم. اقسم بالله غير خاطئ، انا نعرفه مليح. اسمح لي حضارات نهضر كلمة برك. نعم. هاوليك دوك يفهمك وليدي باللي كان معاه، هاوليك هو. هذا جاري سامي. دوك كنت معاه انا رايح نشرا كاع عندنا l'assurance، السيمي قاس وخبطوه وهرب. ما عندناش même pas الورق باش نديرو معاه l'assurance. دوكا هو جاي دار في الشيخ بليزير. زكريا. جبناه لهنا باش نديرو له كاميرا كان خفيه. هذا فهموا باللي ال brique، في ال brique ما كملهوليش.